عم حاول فهمها تقول لي لا انه هيك الدنيا. لا، الدنيا مو هيك. الدنيا عقل قبل ما تكون مثلا طلعات، فتات، لبس، مشاوير. كنت حابب، مو بس حاببها، حابب كفي. يعطيك العافية. الله يعافيك حبيبي. تعرفني عنك؟ أنا غيث، درست تجارة واقتصاد، سنة ثالثة مصارف. شو الأخبار؟ الحمد لله بألف نعمة. شو أولوياتك بالحياة إذا نحن بدنا نرتبهم؟ شو أهم شيء لأقل أهمية؟ هلا بالنسبة لي يعني أهم شيء حاليا الدراسة، بس إذا بتجي هيك على المنحنى الحياة بشكل عام، لا هو الصحة، بعدين الرزق، بعدين هالشغلات يعني. الأهل، الحب، العيلة، الرفقات. أكيد، بس طول ما أنت صحتك منيحة، أمورك المادية منيحة، فالأهل بخير أكيد، الحمد لله يعني. الحب؟ هلا إجباري العاطفة بالنسبة للشخص هي كثير مهمة، بس يعني كل ما تكبر شوي، توعى شوي، تنضج شوي، بتتغير الفكرة، بتصير يعني شيء ثانوي. هلا الحب هو مجرد شعور، بس هالشعور بس يتطور، بس يصير كثير حلو، بينتزع نوعا ما، بينتزع، مو كل شيء، ولا هو كثير حلو يعني. انت قلت لي كنت بعلاقة، ما؟ كنت بعلاقة، كنت بعلاقة. شو أهم الأسباب اللي خلت العلاقة تفشل؟ الفكر، يعني المفهوم الفكر كيف كان؟ انه بالنسبة للتحرر شيء، هو التحرر كان يعني بالنسبة بجهة طريق، وفكرة بشيء. يعني بتقصد انه كان في امور انت ما عم تقدر تتقبلها وما قدرتوا تتفقوا. ايوه، عم حاول فهمها تقول لي لا انه هي انه هيك الدنيا. لا، الدنيا مو هيك. الدنيا عقل قبل ما تكون مثلا طلعات، فتات، لبس، مشاوير. بحس يمكن انه هلا صار في صعوبة بهذا الموضوع، انك انت تقدر تلاقي شخص مناسب يفهم على راسك، ما؟ ايه اكيد، هلا في ال social media كثير طورت الامور، فتحت الناس على شيء كثير حلو وعلى كثير شيء مو حلو كان فيك تقول نفس الوقت. وهالفكرة عم تنزع كثير كثير علاقات، كثير عم تخرب بيوت حتى، ومو بس علاقات يعني. بعد ما خلصت العلاقة بشكل عام، انت من الناس اللي قدرت تتجاوز وتنسى ولا لا ضليت فترة متضايق؟ فترة شهرين يعني. متضايق بشكل انه كنت حابب كفي، يعني كنت حابب، مو بس حاببها، حابب كفي يعني. عادة العلاقات غالبا يعني بتخلص انه بيصير في خيانة، مشكلة كتير كبيرة، عرقلة، ظروف. انت خلاف فكري يعني. خلاف فكري وشوية تخباية يعني، مو بلا هي اللي خلت هالخلاف الفكري يتطور. هي من التخباية؟ من التخباية يعني صارت تكون انت كمان لانك يعني شو عيوبك؟ انت بتشك كتير، بتحاسب، بتحاكم. هلا اجبار لما بصير في تخباية رح يصير في شك عند اي شخص. يعني اذا رفيقي مثلا او مين اقرب الناس الي بخبي علي، بصير في شك انه هو عم يعمل شيء من وراه. اكيد انا ما ظنيت فيها بشيء انه مو منيح، لا الفكرة انه ليش تخبي، بس انه ليش، شو ناقصك، شو عندك، شو انا مو قد هالشيء او هيك. انك انت بتضل كنت تتخانق او تضوج او تتابع. بس هي مجرد خوف كانت بالنسبة لغياب احد اهلها، هي كان في مجرد خوف. هاي الفكرة بس. الله يبعث لك الحب وراحة. خلي لي عينك استاذ عطية. تكون ايامك الجاية كثير حلوة. حبيبي حبيبي حبيبي، الله يسمع منك. هلا رواق يعني، ما نفسيا رواق. راسي وامور وفن وجاهز لترتبط وهيك. ما عندي مشكلة، ما عندي مشكلة. هي على الكاميرا. حبيبي استاذ، ايه الحمد لله. فرصة سعيدة. خلي لي عينك استاذ، الله يسعدك، خلي لي اياك.